السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معنا في لاشين ديالكم بيولوجي اف اس اس ام. في هذا الفيديو غادي نشوفوا لا سويت ديال الريزومي ديال البارتي الثانيه ديال الفيزيولوجي فيجيتال، يعني البارتي ديال نوتريسيون مينيرال، وبالضبط غنشوفوا ريزومي ديال لابسوربسيون اي ترونسبور دي زيليمون مينيرو. اول حاجه غادي نشوفوها هي الانترودكسيون، غادي نشوفوا نعرفوا من خلالها الموضوع ديال هاد الريزومي. هو عندنا نورمالمون من بعد لاكومولاسيون ديال لي زيليمون مينيرال دون لي بلونت كيخص دير ترونسبور ديال هاد لي زيليمون مينيرو فيغ الفاكيول اولا لي ديفيرون اورغانيت سيلولير. وهاد الترونسبور كيكون par les parois pectocellulosiques اولا لي ديفيرون ممبران بيولوجيك. كيف ما كنلاحظوا هنايا في الانترودكسيون عندنا لا perméabilité de la couche lipidique constituant les membranes biologiques aux éléments minéraux est très faible. يعني la perméabilité ديال هاد لي éléments minéraux باش يدوزو لينا من لي membranes biologiques ضعيفه بزاف، يعني قليل الا داز شي حاجه. Ces éléments doivent donc emprunter des chemins particuliers sur des transporteurs spécifiques à travers ces membranes. يعني donc هاد les éléments minéraux خاصهم يشوفوا des transporteurs spécifiques، يعني خاصين باش يقدروا يدوزوا من هاد les membranes. Ainsi l'absorption de ces éléments à travers les biomembranes est facilitée par des protéines membranaires appelées transporteurs. باش نسهل هاد المرور ديال هاد لي زيون من هاد الممبران. هاد لي ممبران كاينين هاد الممبران كيوفر دي بروتيين ممبرانير اللي سميتهم لي ترونسبورتور، اللي كيكونوا فيه هما اللي كيخليو المرور ديال هاد لي زيليمون مينيرال يكون سهل. Ces substances traversent différentes membranes et sont transportées dans différents compartiments cellulaires et dans différents organes. On distingue alors deux types de transports. Deux types de transports, les transports court trajet et le transport long trajet. Le transport court trajet concerne le déplacement dans les cellules، يعني غير déplacement ما بين les organettes اللي كاينين في السيلول وحده. Le long trajet concernant le déplacement à travers les tissus et les vaisseaux conducteurs pour arriver dans les différents organes de la plante. يعني في transport long trajet كنشوفوا فيها transport اللي كيكون ما بين les tissus les vaisseaux conducteurs les différents organes، يعني باش ينقلوا من les tissus ou les vaisseaux conducteurs les ions les différents organes ديال la plante. غادي ندوزو دابا les forces motrices responsables du mouvement des éléments minéraux، يعني les forces اللي مسؤولين على الموفمون والنقل ديال هاد les éléments minéraux في la plante. عندنا le transfert des solutés ioniques de la solution de sol aux cellules racinaires et de ces dernières vers les différentes cellules de la plante se fait par deux grands mécanismes. يعني نقل ديال هاد لي زيون من لي سوليسيون اللي كاينين في التربه لي سيلول راسينير، عاوتاني من لي سيلول راسينير لي ديفيرون سيلول ديال لا بلونت كيكون عندنا بجوج لي ميكانيزم، يعني يا اما par l'entraînement dans la masse d'eau notamment dans les vaisseaux conducteurs ou là par des transporteurs spécifiques à l'entrée-sortie des cellules et des organettes. هما اللي غادي نشوفو في هاد الريزومي. عندنا les forces et lois physiques régissent ces transferts، يعني les forces و les lois physiques اللي كيدخلوا لينا في هاد لي ترانسفير. عندنا اول لوا هو la loi de la diffusion اللي هو première loi de Fick. La diffusion est le mouvement
aléatoire des particules ou des solutés sous l'effet de l'agitation thermique. يعني diffusion هو الموفمون ديال لي بارتيكول اللي كيكون تحت التأثير ديال الحرارة. Les solutés tendent à remplir le maximum d'espace possible. يعني هاد لي سوليتي كيحاولوا يعمروا maximum ديال l'espace possible. وهذا هو la deuxième loi de la thermodynamique اللي كيقول لنا tout système évolue vers une entropie maximale. Les solutés diffusent alors spontanément des compartiments plus concentrés vers des compartiments les moins concentrés. هاد deuxième loi thermodynamique يقول لنا بلي في واحد السيستيم مثلا كيكون عندنا شي سوليتي كيحاول يعمر لينا ماكسيموم ديال ليسباس وكيمشيو لينا كيمشي لينا لي بارتيكول كيمشيو من الكومبارتيمون اللي كيكون فيه الكونسونطراسيون مرتفعه لي كومبارتيمون اللي كتكون فيهم منخفضه. وعندنا هنايا غولاسيون ديال هاد البروميير لوا دو فيك اللي كتقول اللي فيها الفلو دو ماتيير الفلو ديال كيكون كيساوي لينا لو فلو ديال الماتيير بار سكوند. يعني عندنا لا كونتيتي دو ماتيير en fonction de temps اللي كيساوي لينا في نفس الوقت moins d اللي هي الكوفيسيون دو ديفيزيون en centimètres carrés par seconde اللي كتاugmenta لينا مع l'augmentation de la température et diminuer avec l'augmentation ديال viscosité et la taille ديال la molécule fois S اللي هي la surface ديال الممبران كتكون عندنا في سنتيمتر carré fois dérivé de la concentration par dérivé de x اللي هي الغاديان ديال الكونسونطراسيون كتكون نيجاتيف باش كتكون عندنا هاد الغاديان ديال الكونسونطراسيون نيجاتيف وعندنا موان في الغولاسيون باش يعطينا فلو كيكون بوزيتيف. ندوزو دابا البوتنسيال دو ديفيزيون. عندنا potentiel de diffusion est un potentiel créé par les différences de concentration locale dans un même compartiment dû à une vitesse de diffusion lente des solutés. يعني كنكونوا في كومبارتيمون واحد ماشي زوج ماشي بحال قبيله كنا كنهضروا على دو كومبارتيمون دابا كنهضروا غير في كومبارتيمون واحد ولكن كيكون عندنا واحد اختلاف في الكونسونطراسيون ما بين بلاصه وبلاصه وهذا الاختلاف ديال الكونسونطراسيون هو اللي كيعطينا هذا البوتنسيال ديال الديفيزيون تكون مرتبط لينا بلا فيتاس ديال الديفيزيون. غندوزو دابا لي بوتنسيال شيميك الكتريك اي الكتروشيميك. عندنا اون سوليوشن كونتينون ان مول بوسيد اون انتالبي ليبر اللي كنرمزو ليها بالجي. عندنا واحد الغولاسيون اللي فيها mu égale G sur N. هاد الغولاسيون هي البوتنسيال شيميك دو لا سبستانس. هاد mu كتكون ديبون لا ناتور ديال لا سبستانس لا كونتيتي ديال السبستانس لا فاز ديالو واش سوليد ولا ليكيد لا تمبيراتور و البريسيون. عندنا غولاسيون entre la potentiel chimique mu و concentration اللي كتقول لنا potentiel chimique كتساوي لنا potentiel chimique ستاندار اللي هي mu 0 I plus RT لين ديال الكونسونطراسيون. ومازال كاين بزاف ديال لي لوا و لي فورس ماتريس اللي كيتدخلوا لنا في هاد لي ترانسفير بحال البوتنسيال دو نيرتس ليكيليبر دو دونان وعندنا ليكيليبر دو غولدمان حتى هو.